شوف منو بالباب، روح افتح لي الباب على السريع ابني. ماشي بابا. هلا عمو علاوي، تفضل. عمو، ابوك موجود؟ اي موجود. صح لنا اياه. اي عمو. بابا، عمو علاوي يريدك. عمو علاوي ايش عنده جايني؟ هلا علاوي، خير، ايش جابك هنا؟ ايش بيك ابو ميمو؟ يوميا اجي ادق الباب مالتك اني، شو هالمرة هيك استقبلتني؟ على كل، عندنا طلبية، راح نروح نفتح المحل، جيت عليك دا اخذك. عندنا طلبية؟ سبحان الله، بيوم واحد دارت الدنيا، واليوم عطلتي انا ما اجي. صدق تحكي ابو ميمو؟ اي صدق، مثل ما سمعت. يلا بلا مطرود. سد الباب بوجهي؟ بسيطة، اذا ما حفرت له حفره باكر الا اندمك حياتك. امشي عمار. هذا صدق ما يستحي علاوي، بس يصير باكر والله كريم. خليه خليه، طلعت عينه.